مرحبا، أنا اسمي دانا جواز. تحصيلي الدراسي أنا بالمعهد. مرحبا. هلا، شلونك؟ الحمد لله. تعرف بيك؟ ماريا فرهاد. من وين؟ من الموصل. يا اهلا، انا وياكم. يعني حلوة وهم اكو خوف وتوتر، بس لازم نتغلب على هذا الشيء. بس اكيد متهيئين تماما. اكيد اكيد. شلون استعداد واحدة؟ مرحبا. مراحل، شلونك انتي؟ شلون معنويات؟ والله الحمد لله تمام كلش. متأكدة؟